الخيام وريحوا على المودام، وساروا كياكلوا ويشربوا وكيلدوا ويطربوا حتى امر الله بالصباح، وطلعت الشمس على الكيدا والبطاح، وضوى الكريم بنوره ولاح، وساروا في السير الله المسيئة والتدبير، ويكون لهم كلام حتى قربوا المدينة فين كيحكم الملك. كيصيفط واحد الخادم من الخدام كيعلم الملك بأن راه أخيه صيفط ليه الوزير معاه رسالة. استقبلوا وضرب كف على كف، كيحضروا الخدام كيزينوا المدينة وكيفرح به وكيستقبلوا وكياكلوا ويشربوا وكيلدوا ويطربوا. وطلع فيه لما عطاه الرسالة قراها فهم معناها، قال له حاضر ولا بد ما نمشي لعند أخي.